واش عمرك تصورتي تلقى راسك في دار مهجورة في الليل ومعاك غير طفل صغير وكيضحك؟ أحمد، أحمد، أش كاين؟ جاوبني. كانت ليلة كحلة، السحاب غاطي السما والبرق كيشعل من بعيد بحال نار جهنم، والرعد كيدوي حتى كيحس به في العظام. أحمد كان سايق وحده في طريق خاوية وسط البلاد، جا من المدينة عيان مهموم وباغي غير يوصل عند مراته وولده الصغير اللي كيتسناوه في الدار. فجأة الطونوبيل حبسات، دور ال contact والو، طلع يشوف العداد لقى المازوت صفر. قال مع راسو مستحيل، راه عمرته قبل ما نخرج من المدينة. خرج التليفون بغى يعيط، ما كاين لا شبكة لا والو، الليل الغيس ووالو كيدوز، ما كان قدامه لا دار لا ضو لا اثر ديال بنادم. جلس دقيقة قلبه كيخبط وبدا كيسول راسو شنو غادي يوقع، واش نبقى هنا حتى للصباح ولا نمشي نشوف شي ضو شي باب شي صوت. شد مفاتحو والتليفون والمصباح وخرج من الطوموبيل. الشتا كتغسل كل شيء، السروال والجاكيطه لصقوا فيه والبرد شدو من العنق. مشى كيقلب، طريق طويلة وكحله ما كاين غير الشجر والوحشه. فجاة شاف شي حاجة في العينين كتخرج من بين الغابة، دار قديمة كتخلع. فرح شوية، قال يمكن يلقى شي واحد، شي عائلة، شي نمره ديال التليفون. قرب منها ولكن كل خطوة كانت كتزيد عليه الخلعة. الدار مكسرة، الباب مشروخ، الحيطان مقشره، والسطح حاضيه غير الدعاء باش ما يطيحش. الحديقة مهملة، الزبل والاعشاب في كل بلاصة. وقف احمد قدام الباب، قلبه كيخبط، عرقه بارد، وشوية منه كيبغيه يرجع ولكن شوية كيجرو لداخل. دفر الباب بشوية، تقاق صوت الخشب تيطيح. دخل للدار. اش كاين شي حد هنا؟ سكات، الريح كتدور من الشراجم والرطوبة في الحيوط. شاف الدم على الارض على الحيطان، صاور عائلة مقلبين، شي حاجة خايبة وقعت هنا. دخل الصالون ولقاها مرا بلا راس مرمية على الكنبة وراسها فوق الطابله كيتبسم، وبجانبها راجل سكين مغروسه في صدره وفي ورقة مكتوب فيها سمحيلي درتها على جالك. احمد بقى مشدوه، صرخ، حاول يهرب ولكن الباب تسد. بدا كيشوف، قلبه كيغوت، حتى شافو طفل صغير واقف في الزاوية ساكت وعينيه كبار فارغين، لابس شي تياب ملطخين بالدم وفي دمية مكسرة. قال بصوت خفيف مرحبا بيك في الجحيم. احمد بدا كيرتجف، شكون انت؟ اش باغي مني؟ ما جاوبوش غير ضحك، ضحكه باردة كتخلي العظم يرجف. رمى الدمية، خرج سكين من جيبو وبدا كيقرب منه بشوية بشوية. احمد تراجع، كان باغي يهرب ولكن كان محاصر. حتى التليفون طاح حدا الكنبة كيصوني، كانت مراته. قال مع راسو واش نغامر ونمشي ندي التليفون؟ خاصو يسمع صوتها، خاصو يطلب النجده. جمع راسو وقفز، ولكن الطفل كان اسرع، ضربه في الركبة وطاح. الدم بدا كيسيل والبرد شدو وكل شي بدا كيدور. الطفل فوق منه، السكين فيدو ورافعها. صوت مراته في التليفون كتغوت احمد جاوبني، اش واقع؟ مد يدو جبد التليفون وبصوت مخنوق قال حبيبتي سمحيلي، راه كاين طفل، راه انا. ما كملش، سكين دخلت في صدره، برد، سكات والظلام. التليفون بقى كيهز وصوت مراته كتبكي احمد احمد فين مشيت؟ ولكن احمد